ولا تحب تسجلها سجلها. واحد من العلمة، ماشي منا، هذا من العلمة. هذا كان يوجد 5 سنوات ويوجد باش يتزوج، خاطب مفتح هكذا منا، على بالك شغل هو قد ما دير retard راح دير لك مشاكل. مسكين موجد دراهم باش يتزوج، واحد 100 مليون وجدها باش يتزوج. ف بقدرة قادر يماه دايرة القرعة تاع الحج، فخرجت في القرعة تاع الحج، ما عندها لا دراهم لا والو. قالت لاولادها، قالت لهم دبر راسكم تخلصوا لي الحج. يا ما هضرتش غير مع هذا لانه الاخرين مزوجين وهذا ماشي مزوج، ما كاش تقول له، لانه سنوات هو يجبد باش يتزوج، باش يدير بيت الحلال. فهو طلع حبط، قالها يما انا راح، قال لها نهضر مع نسيبي، نقول له يا ودي زيد اصبر عليا شويه، فيها خير ان شاء الله. قالت له غير انت لا لا، قالت له انت تزوج ما تحوش تفهم عليا. قال له كان ما نروحش، قالت له ما عطانيش دراهم. طلع حبط كذا، قال لك والله راح direct خلص لها هو في البونكا، خلص لها الحجة بالبونك، قال لها يما هاكي وربي يبارك لك، ربي يتقبل منك فرحه. المهم يما كذا دعات له كذا. كي راحت الحج، اسمع يا حبيبي يا حبيبي، كي راحت للحج هذاك العام اللي راحت ليه في الحج في عام 2015، لا تشفى ولا حادثه الرافعه، رحت في اليوتيوب حادثه الرافعه تفهم. حادثه الرافعه هذيك طاحت بزاف ماتوا، مش عارف شحال ماتوا هذيك الضربه، 15 ولا المهم عدد ماتوا، وكاين بزاف فيها المجروحين. من بين المجروحين اللي قاستهم هكا شظايا تاع هذيك الرافعه الام تاع هذا الشاب هذايا. فعيطوا لهم وهم داوهم المستشفى، داوهم اللي مات دفنوه اللي كذا، والمجروحين كذا، وكلهم كتبوا الليستة تاعهم، كلهم كتبوا اسماواتهم، اللي موتى موتى والمجروحين مجروحين كذا كذا كذا، منهم هذه الام هكذا كتبوا اسمها. كملت الحج تاعها، جات، كي جات يعيطوا لها السفارة السعودية هنايا في الجزائر، جات لهم كذا منا، قالوا لها عندك تعويض تاع هذيك واش صرات حادثه الرافعه، عطاوها الملايير. سبحان الله، سبحان الله. التعويض هذاك رفداتو، ما حبتش تقول حتى لاولادها شحال. جاو ليها قالوا لها شحال، قالت لهم والله ما تحوسوا تفهموا، انا نعطي هذا الدراهم كلهم يروحوا لوليدي اللي عطاني تاعو تاع الزواج. فبهذيك تزوج وبنى دار وشرى طوموبيل وفضل راس مال دار به تجاره. سبحان الله العليم. شوف، ما تقولش.